بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على Rasulullah. Donc on va essayer de pratiquer la dernière partie pour l'application gestion de notes. Avant de commencer, on va donner un rappel sur la séance passée. إذن من أجل حساب معدل العام نقوم بوضع العبارة التالية: صوم مجموع دالة العد دالة الإحصاء فونكسيون داغريغا صوم نقطة مضروبة في المعامل تقسيم مجموع المعاملات. هذه هي القاعدة من أجل حساب المعدل العام لكل متربص. إذن نبدأ في الاستعلامات. إذن قبل حساب الاستعلامات نقوم بتذكير لأهم القيود على بعض الحقول. مثلا المراقبة الأولى والمراقبة الثانية تكون محصورة بين 0 و20. نقطة الامتحان الشامل تكون محصورة بين 0 و60. والمعاملات الكوفيسيون عبارة عن قائمة الاختيار على حسب المؤسسة. إذن on va commencer à calculer la moyenne des matières et leurs coefficients، بمعنى حساب معدل المواد وبدلالة المعاملات. إذن من أجل إنجاز هذا الاستعلام نقوم بما يلي: نقوم نقوم بتخصيص 4 جداول كما تلاحظون. إذن لأن حساب معدل المواد والمعاملات يرتبط بالأفواج، يرتبط كذلك بالمتربصين، يرتبط كذلك بالمواد، يرتبط كذلك بالتقييمات إيفالوي اللي هي النقاط. إذن نقوم بتخصيص الجدول الأول جروب، نقوم بتخصيص له اسم مستعار جي، فاصلة بنفس الوتيرة بالنسبة للجدول ستاجير كما تلاحظون اس، فيرجول الجدول ماتير نقوم بتخصيص له اسم مستعار ام، فاصلة الجدول ايفالوي نقوم بتخصيص له اسم مستعار او، ثم نقوم بقراءة المعطيات. إذن باللون الأزرق نقوم بقراءة المعطيات المتربص S.IDS لكلي بريمير الألقاب والأسماء، فاصلة، ثم نقوم بقراءة المواد لي نون دو ماتير ان بوان نون دو ماتير، ثم نقوم بقراءة المعاملات لي كوفيسيون، ثم نقوم بقراءة السداسي اللي هو السداسي الأول أو الثاني أو الثالث إلى غير ذلك، ثم نقوم بقراءة النقاط. النقطة الأولى E.contrôle 1, virgule E.contrôle 2, la deuxième note dans la table évaluée, et la note des examens نقطة الامتحان الشامل. فاصلة نقوم بتحرير المعدل كما تلاحظون: النقطة الأولى زائد النقطة الثانية زائد نقطة الامتحان تقسيم 5، لأن هنا 20 20 و60 معناتها تقسيم 5 لمعظم المؤسسات. نقوم بتخصيص هذا المجموع المعدل لكل مادة، نقوم بتخصيص له اسم مستعار تاجير موين ماتير، فيرجول نقوم بضرب هذا المجموع هذا المعدل إن صح التعبير في المعامل من أجل الحصول على المعدل لكل مادة على حدة. نقوم العبارة هذه التي تم تحريرها هنا نقوم بتخصيص لها كذلك اسم مستعار موين كوفيسيون الذي نستعمله بعد لحظات. فوالا. إذن بهذه الطريقة تم قراءة كما تلاحظون 12 حقل أو عمود: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. إذن لدينا 12 عمود ستجدون 12 كولون. ثم نقوم بربط الجدولين، لأن إذا لم يتم ربط الجدولين يتم عرض معطيات خيالية، لأن الربط عبارة لأن إذا لم يتم ربط الجداول يتم إجراء جداء ديكارتي لمختلف الجداول 4 جداول ويقوم بمعاودة المعطيات. إذن عندما يكون لدينا جدولين تكون لدينا رابطة واحدة. هذه هي القاعدة تاع الربط، سي لا رègle de jointure. Quand il s'agit de tables, on a une seule jointure. Quand il s'agit 3 tables, on a 2 jointures. Quand il s'agit 4 tables, on a 3 jointures comme vous voyez. إذ نقوم بتحرير ننطلق من الرابطة الأولى. هذا من جهة أخرى نستعمل العامل المنطقي AND. C'est-à-dire on va appliquer l'opérateur logique AND pour faire la jointure entre les tables.
بمعنى نقوم باستعمال العامل المنطقي AND من أجل ربط الجداول. والعامل المنطقي يربط بين شرطان منطقيان، c'est-à-dire s'applique entre deux conditions logiques, condition 1 AND condition 2. Ici, on va dupliquer l'opérateur logique, c'est-à-dire on va faire condition 1 AND condition 2 AND condition 3. بمعنى في هذه الحالة لدينا ثلاث شروط. الشرط الأول اللي هو نقوم بربط الجدول جروب مع الجدول ستاجير بالطريقة التالية: جي بوان اي دي جي اللي هو المفتاح الأولي يساوي اس بوان اي دي جي المفتاح الخارجي في الجدول ستاجير. ثم الرابطة الثانية نقوم بربط الجدول ماتير كما تلاحظون ام بوان اي دي ام مفتاح أولي في الجدول ماتير يساوي او بوان اي دي ام اللي هو هنا مفتاح خارجي في الجدول ايفالوي في جدول النقاط. ثم نقوم بتشكيل الرابطة الثالثة بين الجدول ستاجير والجدول ايفالوي بالطريقة التالية: اس بوان اي دي اس اللي هو المفتاح الأولي في الجدول ستاجير يساوي الجدول ايفالوي بتطبيق بطبيعة الحال المفتاح الخارجي اي دي اس. Voilà. C'est-à-dire on va faire la première jointure, la deuxième jointure, la troisième jointure pour lister les moyens avec coefficients aux différentes matières et leurs coefficients, tout simplement. Voilà. On va passer à la deuxième requête. ركات فينال. إذن نقوم بتوجيه ملاحظة هنا: ينبغي حفظ هذا الاستعلام بالاسم ركات موين كما تلاحظون. إذن نقوم بحفظ هذا الاستعلام شأنه كشأن الجداول ركات موين من أجل استعمال في الحساب النهائي هنا. إذن on souhaite calculer la moyenne générale de chaque stagiaire، بمعنى هنا نقوم بحساب المعدل العام لكل متربص. كيف يتم ذلك؟ إذن نقوم بقراءة الاستعلام بكل بساطة ونخصص له اسم مستعار من أجل التبسيط. ركات موين نخصص لها اسم مستعار RM ركات موين. ثم نقوم بقراءة المعطيات من الاستعلام. إذن بالطريقة التالية نقوم بقراءة رقم المتربص، ثم نقوم بقراءة اسم المتربص الألقاب عفوا والأسماء، ثم نقوم بقراءة ثم هنا نستعمل دالة الإحصاء اللي هو لأن هنا نقوم بنريد تجميع المعطيات، نقوم بإعطاء الصيغة العامة للتجميع أحسن. إذن جروب باي تمتاز بالنحو التالي: select champ 1 virgule fonction d'agrégat champ 2 from table group by champ 1 having condition في حال وجود الشرط. فوالا نقوم بتطبيق هذا النحو. إذن نقوم بقراءة تخصيص الاستعلام، نقوم بتخصيص له اسم مستعار RM، ثم نقوم بقراءة معطيات من الاستعلام اللي هو هنا RM EDS فيرجول RM نون الألقاب والأسماء فيرجول نقوم بقراءة بتطبيق دالة العد اللي هو هنا RM point. On va faire la somme sur le moyen de coefficient المعدل الذي تم حسابه قبل قليل اللي هو معدل بالمعاملات لكل مادة. في هذه الحالة نقوم بإجراء الجمع لمختلف المواد إن صح التعبير بالمعاملات. هذه العبارة عبارة عن معدل حساب مجموع معدل المواد بالمعاملات، بمعنى المادة الأولى مثلا الرياضيات تم ضربها في المعامل بطبيعة الحال زائد المادة الفيزياء وهكذا. معناتها هي تم تجميع كل معدلات المواد بدلالة المعاملات. إذن هذا المحتوى هذا المعدل نخص له اسم مستعار اس موين pour la simplification، بمعنى مجموع معدلات المواد بالمعاملات نخص لها اسم مستعار اس موين. بنفس الطريقة بالنسبة لمجموع المعاملات، لأن عندما نريد حساب المعدل العام ينبغي نطبق القاعدة السابقة، ينبغي إجراء مجموع النقاط إن صح التعبير بالمعاملات تقسيم مجموع المعاملات. يعني هنا تقسيم مجموع المعاملات معناتها المعامل هذا عبارة عن الصوم دي كوفيسيون يؤخذ كذلك بعين الاعتبار. إذن في المرة الأولى نطبق مجموع
المعدلات المواد بالمعاملات. وفي un deuxième moment on va faire la somme des coefficients. Ici on va faire la somme des moyennes avec coefficients, et ici on va faire la somme des coefficients. نقوم بتخصيص في المرة الأولى نقوم بتخصيص المجموع المواد بالمعاملات، نقوم بالمجموع نقوم بتخصيص لها اسم مستعار SM. في مجموع المعاملات نقوم بتخصيص لها اسم مستعار S coefficient. Voilà. Et on va diviser la somme des moyennes sur la somme des coefficients. C'est-à-dire on va faire diviser ce calcul avec ça. Voilà. On va le remettre ici. Mais بمعنى مجموع المواد بالمعاملات تقسيم مجموع المعاملات، وبهذه الطريقة نقوم بتحرير المعدل النهائي لكل متربص كما تلاحظون. إذن ثم نقوم بتطبيق دالة جروب باي اللي هو تجميع المعطيات على مدى العبارة الموجودة هنا قبل دالة الإحصاء. نقوم بمعاودة المعطيات الموجودة هنا، نقوم بمعاودتها هنا. c'est-à-dire كود ستاجير لو نون لو برينو. بعبارة أخرى يتم حساب ماذا؟ معدل العام لكل متربص على حدة. معناتها المتربص الأول يتم حساب معدله، المتربص الثاني يتم حساب معدل إلى غير ذلك. إذن توجد ملاحظة هنا اللي هي رومارك تري امبورطون. هنا la somme moyenne, les différentes variables. On a la première variable somme moyenne et somme coefficient sont des variables somme. ما معنى هذه العبارة؟ معناتها هذه المجاميع عبارة عن متغيرات المجاميع، c'est des variables somme. بينما المعدل العام المكتوب بالأزرق عبارة عن متغير، عبارة رياضية، c'est variable expression mathématique. لماذا؟ لأن تم القسمة متغير مع متغير. إذن عندما يتم قسمة متغير مع متغير يتم تحرير ما يسمى، العبارة هذه عبارة عن variable expression mathématique. Voilà. Il faut pratiquer des exercices pour comprendre la sémantique des requêtes. Et si vous avez des questions, il faut le dire. Voilà, هذه هي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.